قضية كونك والله أنت عندك صنعة معينة وكذا وكذا، غير يا أخي الصنعة، يمكن غيرت، غير، انتقل إلى عمل آخر. فإن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان ينصح من يدخل السوق ولا يرزق أن يغير، وكان يأمر بأن ينتقل، فلعل رزقك لا يكون في الإمارة اللي أنت فيها، وأنت قلت بأنك انتقلت، انتقل إلى إمارة أخرى، انتقل إلى بلد آخر، وش المانع في ذلك؟ فالله عز وجل أحيانا يكتب الرزق في بلد يسعى الإنسان سعيا حثيثا، لكن رزقه إما يكون بجوار بيته ما يدري عنه، أو يكون في مكان آخر. فالمعنى بأنك تجتهد في هذا الأمر. مسألة أخرى يا أخي الفاضل، لا تجعل الدنيا كلها قائمة على قضية أنه والله أنت ما توظفت أو ما رزقت. عندك نعم كثيرة ومنن الله عز وجل من بها عليك كثيرة، نعمة الصحة في الأبدان، نعمة العافية، نعمة الأمن في الأوطان، نعمة الأسرة، نعمة الإسلام والإيمان، أنت رجل مسلم ومؤمن ولله الحمد. هذه في ناس يسعون الليل والنهار للبحث عن الحقيقة ما يجدونها، والله منحك إياها ووهبك إياها ورثتها وراثة. تذكر نعمة، الحمد لله عندك بيت، في ناس يبغى رصيف يجلس عليه ما يجد، وأنت تشوف الآن الأخبار وتشوف العالم الذي يموج بالفتن، نسأل الله العافية والسلامة، يبحث عن رصيف لينم عليه ما يجد، ما يستطيع أن يأكل ربما إلا وجبة واحدة، وربما تكون كسرة خبز يابسة، ما يجد شيء. فالحمد لله. ولذلك عدد نعم الله، لأنك إذا عددت نعم الله تقزمت هذه المسألة وهانت عليك، وأصبحت عندك من السيطرة على نفسك بحيث تستطيع أنك فعلا تسلك المسالك الطبيعية. رزقك يا أخوي بلال موجود مخبأ لك، خبأه القدر، أنت الآن فقط مطالب بأنك تبحث عنه بالأسباب، تذهب هنا تذهب هنا. قضية والله تطرد من العمل ليس بالضرورة أن يكون سحرا أو عينا أو شيء من هذا القبيل، ومع ذلك ارقي نفسك، الرقية نافعة مما هو واقع ومما لم يقع، واحرص على الأذكار واحرص على قراءة القرآن، ستجد البركة والنعيم والجنة التي يعني يمنحك الله إياها وتكون في صدرك.